السلام عليكم. بغيت نقدم لكم الفقاس البلدي بالحليب. انا خديت الصراحة المقادير من عند الشيف سهيلة، هو هذا. حتى الا بغيتو ما ديروش الحليب ديروا بلاصتو الماء، راه كيجي زوين. المهم بالنسبة للمقادير، فيه زلافه ديال الزيت، زلافه ديال سنيده، وزلافه ديال الحليب والزرارع، وانا درت فيه الكاوكاو. كيف كتشوفوا الكاوكاو كيبان بحال الشكل ديال اللوز، وجوج خمارات والدقيق فقط، هادشي اللي فيه. المهم هذا هو، درت واحد ال quantité اللي كثيرة. نصور معكم هادي كيف كتشفتوا وهادي. المهم تبارك الله جا زوين. المهم هذا هو الفقاس ديالنا، نتمنى ان شاء الله يعجبكم. هو هذا ان شاء الله، ان شاء الله بغيتو المناسبة. المهم بالنسبة للدهين ديالو درت انا نسكافيه مع ابيض بيضة والماء زهر. الا بغيتو اللون يكون غامق ديروا شوية ديال الكاكاو، شوكولاط غبرة.